السلام عليكم حبيباتي، السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير نتوما وكامل العائلة يا رب العالمين. نبدا الفيديو تاعي بالصلاة والسلام على رسول الله، ونرحب بالمشتركات اللي انضموا معايا القناة، نقول لكم مرحبا بكم اخواتاتي. وانتي حبيبتي ما تنساش ديري j'aime وتخلي لي رايك في التعليقات، واللي ما راهيش مشتركة نقول لك تفضلي اشتركي، فعلي زر الجرس باش يوصلك كاع جديد. اخواتاتي، عام مربوح عليكم ان شاء الله، كل عام وانتوما بخير. هذه هي. ونقولوا تاني، كما دخل تاني رجب، ونقولوا، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. خواتاتي هنا انا غادي ندير معاكم، زيتون محمر بالزيتون، تبغوا ديروه بالدجاج، تبغوا ديروه باللحم، تبغوا ديروه بالبقري، كيما بغيتو خواتاتي، هو في كل حالاته يجي بنين. شايله بالدجاج نديرو معاه الزروديه، نقطعو الزروديه فيه. شوفوا هنايا الزيتون تاعي انا غليته شوية، باش تروح لهذيك الملوحيه، مداري نبيته في الماء والفرينه، وهاد الخطرة غليته كنت مقلقة. درت هنا في الكيكوطه تاعي شوية تاع الزيت ما كثرتش، ودرت اللحم تاعي حتى لي حمار لي مليح. انا نبغي نقلي اللحم مليح مليح، سواء اللحم ولا دجاج، نقليهم هما الاولى مليح مليح، عاد باه ندير بصل والثوم. هنايا درت حبه تاع بصله ماشي كبيرة بزاف، متوسطه، ودرت معاها زوج سنات تاع الثوم صغار ماشي كبار، الا كانت كبيرة ديروا غير سنة واحدة. خليت البصل تاعي تاني حتى هو دبال مليح مليح، كيما نقولوا تقلى لي كاع، عاد باش بغيت ندير فيه التوابل. شوفوا هنا بعد ما دبال لي كاع داك البصل، جيت هنا ندير التوابل، درت ملح الحرور، فلفله حمراء، سكنجبير، درت كركم ورشه تاع الزعفران. انا نبغي المزيج تاع الفلفله حمراء والزعفران، مع الكركم، يعطوه لون شباب للمرقه تاعكم. هذه يا خواتاتي. هنايا ندير انا les épices تاعي، نبغي نقليهم تا هما شوية، ماشي بزاف، قد اللي تخلوهم ينحرقوا، لا غير شوية باش يعطوا البنه لهذاك البصل وكاع. ونمرق بالماء يكون حامي. شوفوا هنايا خواتاتي انا استغنيت على الطوماطيس تاع القوطي اللي نتعودوا ما نطيبوش بها كل شيء. كيما هنايا انا في المحمر ما نديرش الطوماطيس تاع القوطي، خاطرش ندير خاطرش ما نديرش، اكثرية نستغنى عليها خواتاتي هكا، والمرقه تاعكم تجي بنينه وميدمه وكاع. شوفوا بعد ما قفلت على داك اللحم قلعته في طبسي، وجيت هنا باش نرمي الزيتون. هنايا الزيتون خليته طاب وحده غير في داك ال bouillon تاع اللحم، وهنا من الفوقه درت عليه رشه تاع المعدنوس. وشوفوا هنايا بعد اللي طاب لي عاود رديت داك اللحم هكا باش نحمية، قليت معاه شوية تاع بطاطا. وهذا هو الطاجين تاعي تاع الزيتون. تبغوا نتوما ديروه في رمضان، كاين اللي يبغي يديره النهار الاول تاع رمضان، و même الراعي الرسمي تاع العراس، كاع اللي نعرفوا العراس كاع اكثريتهم يديروا الزيتون في العراس. المهم انا درته لكم الطريقة تاعي الخاصة، ان شاء الله يكون عجبكم. دمتم اوفياء، والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامة حبيباتي.